لحقنا لواحد الوقت يا بيبيشو، قسما بالله العظيم غير الوقت صعب، ما تقدر تزيد دير لامان في الرجال، surtout صحابك. شوفك راح دير صحابه بالك دير فيهم لامان يبهدلوك، la famille ديالك تتمسخر بيك قدام الناس، قدام البرانيه. ما دير صحاب، ما دير صحاب، ما يحكوا لك ما تحكي لهم. بيبيش واش راك تقول بيبيشو؟ يعني نقصر قصره معاه تاع رجال بيني وبينه، هذا ما كان. تسمى انت مازال لك تحكي له حكاياتك، هذوك الفارغين الجايحين اللي ما عندهم حتى معنى. يعني دوك انت بهاد الهضرة اكيد تبيني لي بلي ماكش حتنساي l'histoire هذه هي. وانت على حسب الشوفه ماكش راح تخدم؟ ما نروحش نخدم. وعلاه؟ ما نروحش نخدم tant que مازالو هذاك صاحبي هذاك الصامت، tant que مازالو في l'hôtel انا ما نروحش. وعلاش ما تروحش ليه directement وتقول له اخرج من l'hôtel؟ ها صارحوا قولوا la vérité. ولا non non على بالي فهمت، انت خواف تخاف منه. واش قلتي؟ انت خواف. عاوديها لي شوفي. خواف. تسمعي كلمة خواف ما تزيد تسمعها ابي من فمك، كي تسمعي انا مريض عمال ما تزيديش تقولي لي خواف، انا ما نخاف jamais خفت، انا مجمع واحد قال لي خواف نقتلو، y a des morts y a des blessés على كلمة خواف هذه قادرين انا قلت لك. وثانيا ما خفتش منه، ونقول لك واش كاين، انا السيد هذاك ماشي قادرته ولا هذاك قال لو كان نروح زعما نروح نحاوزو l'hôtel يدير لي تبهدايل ويروح عند صحابي كاع ويبدا يقول لهم ويبدا يخرج في الهضرات ويكتبها في الفيسبوك ويدير بيا الفضيحة. هذاك يا نعرفه من زمان هذاك بيبيشا، سيد صامت ما حب يكبر، ما حب مازالو باسل. ما la vérité بيبيش. والله العظيم تخرجوا من واحد من عقله، تما جاتني صعيبة نروح نقول له. انا كنت على بالي من الاول ما حبيتش نقول لك. واش كنتي على بالك صح؟ صامت صامت جايح طويل بلا فايده ويهضر n'importe quoi، الحاجة اللي تجي في فمو يقولها. بعدا قدام فاميليا ما تعرفش تقادر روحك، ما تعرفش تشد فمك. وانا نقول لك la vérité، انا باش نحملو زوج سمانات c'est impossible. نقول لك واش نديرو؟ نرمو عليه الماء هكذا، نرمو عليه الماء، ما نقيموش ما نهضروش معاه، وحده وحده يفهم روحو. اسمعي، هذا كي ترمي له الماء تزيد تحلالو، هذا كيما النبتة، النبتة ترمي لها الماء تطوال، هذا كي ترمي له الماء tellement تحلالو يزيد يطوال، تثبت لك هذاك الطول تاعو، كان قد ال serveur هو، الناس tellement رمات له الماء زاد طوال، السيد الماء ما بدلي solution. ما خلاص بيبيش، اني فهمتك انايا، دوك نسيو نلقاو solution. انا هكا تعجبيني ما نكذبش عليك، انا كي تهضري معايا هكا نتفكر بلي نحبك وتحب voilà. و surtout كاينه حاجة ما تحكيش لبيبيشو. واش ما نحكيلوش؟ الحكايات هذوما ما تحكيلوش. انا قلت نوري له الوقت كيش تو. s'il te plaît c'est bon معاه. مازالو صغير صح، ما تعمرلوش راسو بهاد les futilités تاع n'importe quoi، ما تهضرش معاه. ça se fait pas، ça se fait pas، عيب عليا وكان نزيد نقول له. تكل عليك مهبوله خلاص. اسمح لي كي حكيت لك قبيلة. اسمح لي بيبيشو، ماشي نيتي زعما باش نعمر لك راسك ولا. تهلا فيها، ما تقلقيش روحك واش بك. صح. شوفوا ميكي، شوفوا ميكي بيبيش. ها هضر. قول حاجة بيبيشو، قسما بالله غير الناس تبدلوا، ولاو بهال الجايحين ما يحشموش ما يقدروش رجال، ولا شوف الواحد يقول لك سلف لي دراهم يديك يدي لك دراهمك وما يرجعهم لكش، وكي تقول له رجعهم لي، كي تقول له زعما رجعهم لي دراهم يقول لك واش سلفت لي مليار، والفاميليا تبدلت. واش كي كانت تهضر معاك ماماك دوكا؟ سبتك زعما هي هكذا عامله، ما تمس c'est un film، تبدلت. ميكي الميكي، شفت الميكي اللي ما تشوفوه ما تامنوش، هذاك les Pokémon بيكاتشو تامنوا؟ بالك تامنوا.